اللي كيعترف بانه ارتجل تدبير الحركة الانتقالية. ملي فكرتي انك غادي تكون النتائج الاولى ديال الحركة الانتقالية هي المديريات، كان عليك اولا تغير ترتيب الحركات، ترتيب اجراء الحركات اولا، المحلية اولا. هذا مطلب كنا كنطالبوا به سنوات هادي، ومنين مشيتي نتايا حامل لينا داك صندوق العجائب ديالك وكتقول لينا عندي لكم فيه مفاجاة، قلنا الله ما جبنا بالخير، انا غادي ننصف جميع الفئات. قلنا مزيان، ما درتيش المحلية درتي الوطنية، عطيتي المديريات على اساس كلشي غادي يتبارى حسب الاستحقاق. وديك الساعة الا ما اتفقتش انا نقول ما عنديش النقاط الكافيه تدخلني داك المنصب، ولكن باش نلقى ناس دخلوا بنقاط هزيلة جدا، وناس ماشي غير نقاط هزيلة، كتلقى الاقدميه العامة ديالهم ما كتجاوز سنة او سنتين او 3 سنوات على الاكثر. وانا فنيت شبابي وفنيت عمري ما بين الطرقان وما بين الجبال وما بين العربيات وما بين الفيافي والخلا. هادشي راه حرام حرام. الحل الوحيد اللي كاين، حيت انا عارفين واخا يدوروا الحركة المحلية غادي يكونوا عندنا اقصاء، لان دخلوا عندنا كتار. الحل تعاود التجرة ما بين المحليين.